في ايمان هادي. كتبان زوينة ولكن ما كيبانش البهية. حمق هادي. صافي غناخذ. كيجيو شفتو اهم حاجة كيعجبني ان السروال بحال هكا يجي واعر. عرفتي ما عندكش الكتب صراحة. تا هو زوين. شوفوا الشوكولاتة. ناخذ لك هذا ولا هذاك. شو ايمان هادي بغيتي نجيبها لك. Déodorant غزال. صراحة زوينة. انت الا بغيتي الا ما بغيتيش الكرش بغيتيها خليها قولي. دوري دوري نشوف، دوري نشوف من اللور. صافي. زعما شوفنا صراحة زوين. نوريهم كتبان زوينة ولكن ما كيبانش البهية. عرفتي ما عندكش الكتب صراحة. لا هذوك هذيك فيها كحل ولكن عرفتي البيضة جات زوينة. نشوف وري وري وري. لا صراحة قلبيها يعني كيبقى لا من الجناب. كنا صغار كنجبدو هذه. شوفوا هادي تتحمق. هادي بحال الماتشي ديال الصاك. صراحة واعرين خصوصا هادو هما ديال الشهدة واعرين. انا عجبني. صافي غناخذ. كيجيو بحال هكا. تا هو زوين. لا بغاو يشريوهم. ولا خويا باقي. هيا خلص خدمة. صراحة هذا حمقني، واخا صراحة ماشي شي حاجة، ولكن par rapport مع الثمن ديالو زوين، يعني 10 دراهم راه مزيان وعاد بديع. كيجي بحال هكذا كوفي وكبير. شفتوا كيفاش كيجي؟ صراحة كبير كبير. خديت هذا داير 5 دراهم، حتى هو بديع. تقدر تاخذوا منه مثلا 6 ديال الحبات، كيجي زوين حتى في الحطه. شو كيفاش كيجي هاد l'ensemble، عجباتني بصراحه، توبها غزال وبارده، ماشي خديتها انا، خداتها اختي، 130 درهم. السروال ديالها كيجي بحال هكا، كيجي صراحة واسع. وهذه هي l'ensemble الفوقانيه. شفتوا اهم حاجة كيعجبني ان السروال بحال هكا كيجي واسع، عرفتوا مع هذا الصيف كتحس به مبيرد، صراحة غزاله، صراحة غزاله. خدينا لها واحد الصناديله. كتحمق، ما تعطيوهاش الثمن ديالها. عرفتوا قلت لكم الثمن؟ صراحة الحوايج في المسيرة خبازه هنا في قنيطره 30 درهم. دابا هذه ديال 30 درهم فنه. واللي زوين فيها هو هاد البلاصة هنا بحال ماشي بلاستيك، ما عرفتش كيقولوا، يعني الا توسخت نقدروا غير نمسحوها بهكا ب les lingettes فازق وصافي، ماشي بحال ديال الجلد، ولكن راه غزاله كتحمق، تلبسها مع بزاف ديال البيسات. وصافي باش نديرو بيتزا غدا ان شاء الله ملي نخرجوا. انا نغسلهم. نعقد نعقد نعقد.